ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده هنعمل مع بعض طريقة البتنجان المخلل بطريقة مطاعم. ريحته تحفة، هتاكلوه هتدعولي. بس ما تنسونيش في اللايك واشترك في القناة لو اول مرة تشوفني. شايفين شكله ازاي؟ والله بمكونات بسيطة وحلوة ويفتح النفس كده جنب الاكل. اهو يا حبايبي مع بعض المقادير. غسلت البتنجان كويس ونضفته على قد الكميه اللي انت عايزاها. معانا التوابل: معلقه كبيره بابريكا، معلقه كبيره ملح، معلقه كبيره كمون، ومعلقه صغيره شطه، ومعانا ليمونه وواحده بنجر، ومعانا شويه توم، ومعانا ربع كوبايه خل، ومعانا فلفل احمر وفلفل اخضر وفلفل حامي، ومعانا حزبه كزبره او حزمه بقدونس اللي عندك. هاخد البتنجان بعد ما غسلته وهنزل بيه في ميه مغليه على النار عشان يتسلق. هنزل بوحده بنجر، هنزل بالبتنجان، وهنزل بمعلقتين كبار ملح، هنزل بالبتنجان كده في المية وهسيبه يتسلق شوية يا دوب بس نص سوا. هنروح نعمل الخلطة بتاعتنا. هاخد الفلفل هفرمه في الكبة، هاخد الثوم وحزبة البقدونس او الكزبرة اهو يا حبايبي بعد ما فرمتهم. هنزل عليهم بالتوابل. والله ريحة التوابل عليهم تحفة. هنزل عليهم بربع كوباية الخل، وهعصر عليهم الليمونة. والله ريحتها تحفة، بس عايزة كده تتحشي في سندوتش وتتاكل على كده. انا بحب المقبلات دي جنب الاكل، تفتح النفس خالص. اهو يا حبايبي قلبتهم كلهم في قلب بعض. بصوا شكل الخليط ازاي ولا ريحته. ادي البتنجان معايا بعد ما سلقته نص سلقة عشان بس ما يتهريش منك. ادي البتنجانة، شفتي فتحتها ازاي بشويش عشان هي طرية ما تتفتحش من الناحية التانية. اهو تحشيه كله وتحطي الكمية في علبة وتحفظيها في التلاجة تقعد معاكي فترة اسبوع. يا حبايبي بشويش تفتحيها بالسكينة. اهو يا حبايبي هخلص الكمية وارجع لكم تاني. اهو يا حبايبي بعد ما خلصت خلاص حشيتها. اخر واحدة اهي معايا. ادي الخليط تشيليه في التلاجة، تعمليه على فلفل، تعمليه على تحشيه في السمك. اه يا حبايبي شايفين بعد ما حشيتهم. بدل ما تحطيه في التلاجة وتحسيه نشف منك شوية هنحط عليه المية دي، المية اللي غلى فيها البتنجان اللي كنت رامية فيها واحدة بنجر. تشوف الملح بتاعها لو مظبوط او لا. انا هحط لها معلقتين من الخليط ده. وتظبطي الملح بتاعها على حسب ما بتحبي الملح.
اهو يا حبيبي افضي الخليط عليها. اهو شايفين المية دي تحفظ البتنجان معاكي، يقعد فترة اسبوع في التلاجة. والله ريحته تحفة وطعمه تحفة. ما تنسى